وبهكذا فالجواهر تزيد في حسابي بكل سهولة. السلام عليكم متابعينا الأعزاء، في هذا الفيديو لقد جئتكم بطريقة جديدة وحصرية عن طريقة شحن جواهر فري فاير مجانا. هذه الطريقة هي شغالة ومضمونة 100%. كل ما عليكم قبل بداية الفيديو هو دعمنا بزر اللايك، ولا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. والآن سندخل في الشرح. كل ما عليكم هو الذهاب إلى الرابط أسفل الفيديو والدخول إلى هذا الموقع الظاهر أمامكم في الشاشة. فهذا الموقع لديه 6 خطوات. نحن سنبدأ بالخطوة الأولى. كل ما علينا هو إدخال الآيدي الخاص بنا في هذه الواجهة هنا يا أصدقاء. كل ما علينا هو إدخال الآيدي هكذا على هذا الشكل، لصق الآيدي الخاص بنا. فبعد كتابة الآيدي كل ما علينا هو الضغط على استمر حتى نستمر إلى الخطوة الثانية. وبهكذا سيطلب منا الموقع اختيار كمية الجواهر. سأختار أكبر كمية والضغط على التالي على هذا الشكل هكذا. وهنا سيطلب مني الموقع اختيار عدد الكونزات الذي أريدهم إضافتهم إلى حسابي. مرة أخرى سأختار أكبر كمية والضغط عليه هكذا. وهنا اختيار الجهاز الذي نلعب عليه، إما أندرويد أو iOS. سأختار الأندرويد والتالي. وهنا سيطلب منا اشتراك في قناتهم على اليوتيوب. كل ما علينا هو الضغط على سبسكرايب في الوسط على هذا الشكل هكذا. وكل ما علينا هو الضغط على الصابوني هكذا للاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات هكذا، والعودة إلى نفس الموقع ثم الضغط على تم الاشتراك هكذا. هنا سيطلب منا إجابة عن سؤال. كل ما عليكم هو قراءة هذه الخانة للإجابة عن السؤال. سيطلب منكم لماذا تريدون شحن الجواهر، فأنا سأقول له لشراء سكنات فري فاير الجواب الثاني. بعدها كل ما علينا هو الضغط على هذه الخانة ابدأ هكذا. بعدها سيقوم الموقع بتحويل الجواهر إلى حسابي في لعبة فري فاير أو للآيدي الذي أدخلته في هذا الموقع. كما ترون سيرسل لي نفس الكمية 55,000 جوهرة، وهنا سيرسل لي 97,000 كوينز يا أصدقاء إلى حسابي بلعبة فري فاير هكذا. لكن سيقول لي الموقع أنه قد حدث خطأ ويطلب مني التحقق بخطوتان، أو يجب علي التحقق البشري. كل ما علينا هو الضغط على Verify Now هكذا. وبهكذا سيحولنا الموقع إلى هذه الواجهة الظاهرة أمامكم في الشاشة. كل ما علينا هو إكمال فقط عرض واحد لكسب الجواهر يا أصدقاء. كما ترون لدينا هنا أكمل عرض واحد لكسب الجواهر. أنتم كل ما عليكم هو إكمال عرض واحد من هذه العروض. لدينا 3 عروض، يطلب منا فقط استكمال عرض واحد. أنا أنصحكم أكثر باستكمال العروض التي تطلب منا إدخال رقم الهاتف. مثلا هذا العرض الثاني والثالث يطلب منا فقط استعمال رقم الهاتف الخاص بنا. كل ما عليكم هو إدخال رقم الهاتف الخاص بكم، وبهكذا ستكون الجواهر تصلكم 100% إلى حسابكم في لعبة فري فاير. لكن هذه الطريقة قد تأخذ حوالي 5 أيام حتى تصلكم الجواهر إلى حسابكم في فري فاير يا أصدقاء على هذا الشكل. فبهكذا سأترككم مع السحب وسأودعكم إلى فيديو قادم إن شاء الله. ولا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. ولا تنسوا الضغط على زر اللايك حتى نستمر في نشر المزيد. وإلى اللقاء إلى فيديو قادم إن شاء الله.